السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم مشاهدينا، ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة. يلا نشوف شو حطيت لبناتي بال lunch box لهيدا اليوم. اول شي عندي هدول الاصابع المالحة، ال bâtons salés، عنا الدبكة، هيدا البسكويت المحشي كراميل، وهون عندي هيدا الكيك انا سبق ونزلته بس على شكل كب كيك، رح اترك لكم الرابط بصندوق الوصف. كيك جدا اقتصادي بدون بيض. وعنا الافوكا، اليوم رح زين الكيك بالافوكا. رح اخد الجزء الاخضر الداكن واعمل بنفس الوردة اللي قطعتها بقطع الكيك. هون عندي قطر عملته كتير تقيل بيشبه العسل، وممكن نحط عسل او اي نوع مربى. بناتي ما بيحبوا المربى لهيك حطيت عسل. رح نحط الوردة بمكانها، وهيك حصلنا على كيك بشكل كتير حلو، الوان كتير حلوة. كمان رح احط لهم لكل وحدة نص تفاحة، وباقي الورود اللي بقت معي رح احط لهم اياهم بعود الثقاب. وهون عنا تشيبس بنكهة الباربيكيو. وهيك بنكون كملنا lunch box اليوم. دايما بحرص اني انزل افكار جديدة تلولاد يبقوا متحمسين للمدرسة، تا انتو تاخدوا افكار. اذا اول مرة بتشوفوني فضلا وليس امرا اشتركوا بالقناة. اذا حابين تعرفوا شو رح نزل وصفات جديدة وشو رح احط لبناتي بال lunch box بالايام المقدمة ان شاء الله، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس تيوصلكن كل جديد. الى لقاء مقبل ان شاء الله.